لو انت متابع معايا الفيديو لغايه اخره فانا اشكرك جدا ان انت تابعت معايا الفيديو لغايه النهايه. ما تنساش تعمل اشتراك وتدوس على زرار السبسكرايب عشان تبقى مشترك معانا، وما تنساش تعمل الجرس وتفعله عشان يجيلك ان شاء الله الحلقات الجديده وتتابع معانا كل جديد. لو عجبك الفيديو اعمل له شير عشان اكبر عدد ان شاء الله يستفاد من المعلومات، وما تنسناش بقى في لايك لو عجبك الفيديو. خلاص، واهم حاجه بالنسبه لي هي ان انت تكتب تعليقاتك عشان نعرف المحتوى ده هل بيناسبك ولا لا، ايه الجديد، ايه اللي انت نفسك تشوفه في الحلقات اللي جايه. خلاص، ولو في اي استفسار برضه اكتبه لي عشان اعرف ارد عليك. اشوفكم الحلقه الجايه ان شاء الله على خير. كان معاكم هاني ابراهيم.